السلام عليكم ورحمة الله. بكل الخير يتجدد لقاءنا معكم نشوة من قناتكم أسرار النبات والبيئة أكتف وومن. أهلا بكل متابعين القناة، يسعدني متابعتكم الراقية. دمتم لي خير متابعين. النهاردة هنتكلم عن نبات من أجمل النباتات المنزلية، وهو نبات اللبلاب أو البوتس، وده موطنه الأصلي بيكون الغابات الاستوائية الآسيوية. والنبات من أجمل النباتات المنزلية وأكثرها شيوعا لجمال أوراقه ولونها الأخضر الزاهي. كمان الأوراق بتحمل لون أبيض مصفر. هو نبات دائم الخضرة طول العام، وليه قدرة على التكيف بسرعة مع البيئات الجديدة، وبينمو بسهولة، وهو من النباتات المتسلقة إذا وفرنا له شيء ينمو عليه، وأيضا من النباتات المتدلية إذا زرع في حاوية أو إناء معلق تتدلى أفرعه ويصبح أكثر جمالا. وقد صنف النبات من أكثر 10 نباتات منزلية تنقية للهواء. التربة. أنسب تربة ينجح فيها زراعة البوتس هي التربة الخفيفة، وتكون جيدة التهوية وكمان جيدة الصرف. والأفضل هي تربة البيتموس، وطبعا لو في بيتموس كومبوست بيكون طبعا جيد جدا، لأن البوتس ما بيتحملش التربة الجافة. الإضاءة. البوتس بيعتبر من نباتات الظل أو شبه الظل، لذلك لا يجب تعرضه للشمس المباشرة حتى لا تحترق أطراف أوراقه أو تحترق أوراقه ويظهر عليها بقع سمراء اللون، لكن نقدر نعرضه لضوء الشمس الخفيف الغير مباشر. وفي الشتاء يجب تعريضه لضوء الشمس الخفيف لأنه لا يتحمل انخفاض درجات الحرارة. درجات الحرارة. أنسب درجات حرارة لنجاح زراعة البوتس هي من 20 ل 30 درجة، لكنه يقدر يتحمل درجات الحرارة الأعلى من كده، ممكن توصل ل 35. شرط نحافظ على رطوبة التربة ونحافظ على رطوبة الأوراق عن طريق رش الأوراق برذاذ الماء من وقت لآخر كلما ارتفعت درجات الحرارة. وطبعا إذا لم يتوفر للنبات ضوء شمس أو ضوء نهار بنوفر له ضوء صناعي. ويجب تنظيف أوراق البوتس من الأتربة لتحسين تنفسها. الري بيكون باعتدال مرتين في الأسبوع، لكن إذا لاحظنا جفاف التربة لازم نرويها ري إضافية. نقلل الري في الشتاء لأنه ما بيتحملش زيادة الري. التسميد. بنسمد البوتس مرة كل أسبوعين على الأكثر، أو مرة كل شهر على الأقل. أنشط أوقات نمو النبات بتكون في الربيع والصيف، توصل لمنتصف الشتاء. باقي الشتاء بيعتبر فترة سكون للنبات. طرق إكسار النبات. الإكسار بيكون طريقته سهلة وبسيطة وغير معقدة، بتكون بالعقل الساقية، بيفضل تحتوي الساق على عقلة أو أكتر لنجاح وسرعة تجديره. بيكون عن طريقتين. الطريقة الأولى إن أنا باخد ساق أو فرع من النبات عليه أكتر من عقلة، وبقص الساق من أسفل العقلة، يعني ما بقصش من فوق الورقة، لا بقص من تحت العقلة علشان العقلة دي هي اللي هتعمل لي جذور. بعد كده بقدرها في الماء وبتركها إلى أن ينجح التجدير. وقدامي حلين، يا إما بنقلها في التربة مباشرة بعد التجدير، أو بتركها كزراعة مائية في الماء. ونبات البوتس إذا تركناه في المية، هترك لكم رابط فيديو خاص برعاية النباتات المزروعة في الماء بصندوق الوصف إن شاء الله. الطريقة التانية إن أنا باخد بعد ما بقص العقلة باخدها وبزرعها مباشرة في التربة وبروي. بعد كده بحافظ على الري، بروي باعتدال وبحافظ على رطوبة التربة. النبات بينمو بواسطة جذوره الهوائية، والجذور دي بتنتج سيقان، فبتتحول السيقان إلى جذور عند ملامستها لأي تربة. يعني أي ساق فيه عقلة أو جذور أول ما بيلامس التربة بيعمل نبات جديد. كمان نقدر نزرع البوتس في أحواض الأسماك، ده بيعمل على تنظيف ماء الأحواض، لأن النبات بيمتص العديد من النترات الموجودة في المية اللي بتشكله سماد جيد، فبتسرع من نموه وتكاثره. أمراض النبات. هي أمراض نادرة جدا، لأن النبات زي ما قلنا سهل الاقتناء وسهل الرعاية، لكن أكتر حاجتين يأذوه هما الشمس وزيادة الري. لو لقينا أوراق النبات لونها أصفر وتساقطت، السبب هنا هيكون كثرة الري عن حاجة النبات، وعلاجه إن احنا نتوقف عن الري مدة ثم نروي بعد كده بحرص. تاني حاجة، لو لاحظنا تحول لون أوراق النبات أو الحواف للون الأسود، ده بيكون نتيجة جفاف الهواء أو إن النبات تعرض لضوء الشمس المباشر، وكمان قلة الرطوبة المحيطة بالنبات. علاجه بيكون عن طريق وضع القصيص فوق حصى مبلل، والماء اللي حوالين الحصى بيعمل ترطيب حول الإناء المزروع فيه النبات. كمان لازم نوفر رطوبة للأوراق عن طريق رشها برذاذ الماء ببخاخ. ملحوظة هامة ان احنا ما ننقلش النبات من مكان للتاني كل فترة، لان ده بيعمل له صدمة وبيعمل له خلل في نموه.
ونراعي ما يكونش النبات موجود في مكان قريب من التكييف أو من الاير كونديشن، لأن ده بيقلل من رطوبة الجو، ودي بتأثر على النبات لأن النبات ما بيتحملش قلة الرطوبة. أهمية البوتس في المنازل. لنبات البوتس أهمية للمنازل بالإضافة لمنظره الجميل والرائع، لكن كمان هو صنف على أنه من أشهر 10 نباتات منقية للهواء داخل المنازل زي ما قلنا، عن طريق أنه هو بيخلص الهواء من العديد من الملوثات العضوية المتطيرة به. كمان بيعمل على ضخ كمية كبيرة من الأكسجين، فبيتحسن حالة الأشخاص الصحية الموجودة في المنزل، خاصة بالنسبة لمرضى الربو والأزمات الصدرية. كمان بينقي الجو المحيط من أول أكسيد الكربون والكلوروفورم المرتبط بزيادة فرص الإصابة بالسرطان لا قدر الله. وإلى هنا ينتهي فيديو اليوم، وإلى أن نلتقي في فيديو آخر أترككم في رعاية الله وأمنه. لا تنسوني بدعوة كريمة مثلكم وتدعوا لوالدي بالرحمة والمغفرة. السلام عليكم ورحمة الله.